السلام عليكم. اليوم غنحضروا ان شاء الله تيراميسو. دونك غادي نبداو. بالنسبه للمقادير باش نحضروا التيراميسو غنحتاجوا 4 ديال البيضات، جوج ديال الفاني، الماسكاربون اللي هو المكون الاساسي ديال التيراميسو، هاد البسكوي هذا لي بودان ولا شارلوت ولا لونغ دو شا كيكونوا طويولين، 90 غرام ديال السكر سنيده، كاكاو يعني ما كاينش عبار محدد غنحتاجوه باش نزينوا الطبقه الفوقانيه، وقهوه سريعه الذوبان. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو. فوالا بالنسبه لي زوستونسيل باش غادي نخدمو غنحتاجو دو بول، جوج ضروري، واحد فيها نديرو البيض واحد صفر البيض، سباتول و الباتور. نبداو على بركه الله. بسم الله. دونك دابا حطينا لي زانغريديون كاملين. بروميير ايتاب غنحتاجو فيها السكر، الفاني، البيض والماسكاربون. دوزيام ايتاب غنحتاجو بها لونغ دو شا ونسكافيه ذوبناها مع شويه الماء يكون دافي. و تروازيام اي ديرنيير ايتاب هي الكاكاو. هنا الكاكاو ما ديروش كاوبيل، ديروا كاكاو اللي كيكون مر. علاش؟ حيتاش الكاطو حلو، لا كريم حلوه، دونك هاد الطبقه الفوقانيه كتجي زوينه، كتجي بنينه مره بحال هكا. دونك انا ما كنديرش كاوبيل، كندير كاكاو المر، كاكاو امير تيجي زوين. دونك دابا غندوزو غناخدو البيض، و غادي نسيباريو البيض على الصفر. دونك دابا درنا البيض هنا والصفر هنا. هاد جوج د الفاني اللي كتشوفوا، وحده غنديروها مع الصفر د البيض وحده نديروها مع البيض ديال البيض. مي بغى يطلع لينا يقرب يطلع عاد نزيدو معاه الفاني باش كتزول داك الزفوريه ديال البيض. دونك دابا غادي ناخدو الباتور ديالنا وغادي نطلعوه اون نيج. دونك من بعد ما طلعناه نص طليعه كنزيدو لا فاني ونكملو نباطيو حتى يولي اون نيج. دونك فوالا من بعد ما طربناه كيولي اون نيج. علاش كنبداو بالبيض الاول؟ باش لا بغينا نستعملو هذه في الصفر ما كتوسخش لينا يعني البيض ابري. دونك فوالا هانتوما اون نيج، يعني واخا تبغيو تقلبوه ما غيبغيش. فوالا دابا غندوزو ليطاب الثانيه. غناخدو الصفر ديال البيض، غنزيدو فيه الفاني، وغنزيدو فيه السكر اللي قلنا 90 غرام حتى 100 غرام على حساب لو غو د لا بيرسون. ما نساوش ان الماسكاربون حلو بزاف. دونك وغادي نبداو نطربو. فوالا نطربوه مزيان حتى كيتلاصق داك البيض، كيولي مع انا نقص الصوت باش تسمعوني، حتى داك البيض باردون داك الصفر د البيض مع السكر وتيبدا يميل البيوضيه. عاد نحبسو. دونك دابا من بعد ما طربنا الصفر د البيض ها نتوما كيولي كريمي، والبيض د البيض كنخليوه هكا باغ بلاتي. كناخدو الماسكاربون. دابا الماسكاربون كنبداو نزيدو شويه بشويه 250 غرام كامله كنزيدوها مع الصفر د البيض. الا درنا 8 د البيضات خصنا نشريو ماسكاربون 500 غرام، يعني جوج بواطات بهادي، وكاينه بواطه كبيره. دونك انا درت 4 د البيضات، غادي ندير 250 غرام الماسكاربون. غنبدا نزيد شويه بشويه، انا كنزيد وانا كنباطي بالباتور. دونك دابا من بعد ما طربنا الصفر د البيض ها نتوما كيولي كريمي، والبيض د البيض كنخليوه هكا باغ بلاتي. كناخدو الماسكاربون.
دابا الماسكاربون كنبداو نزيدو شويه بشويه 250 غرام كامله كنزيدوها مع الصفر د البيض. الا درنا 8 البيضات خصنا نشريو ماسكاربون 500 غرام، يعني جوج بواطات بهادي، وكاينه بواطه كبيره. دونك انا درت 4 البيضات، غادي ندير 250 غرام ماسكاربون، غنبدا نزيد شويه بشويه. انا كنزيد وانا كنباطي بالباتور. دونك انا حليت الماسكاربون، غنبدا نزيد شويه بشويه ونباطي او ميم طون باش نحصل على كريم. ها شويه ونزيد عاوتاني دوزيام بارتي حتى نكمل الماسكاربون اللي عندي. دونك هانتوما دونك كيما كتشوفوا درنا صفر البيض وطلعنا البيض البيض. ما غنبقاوش نخدموا دابا بالباتور، دابا غنخدموا بالسباتول. الا خدمنا بالباتور البيض ديال البيض ملي كنحطوه هنا كيهبط. دونك دابا عندنا الصفر ديال البيض وعندنا البيض ديال البيض، قلنا غادي نخدموا بالسباتول باش ما يتهرش لينا البيض البيض. غنبقاو نزيدوا شويه بشويه هكا ونخدموا بحركات دائريه. انا نقرب هنا باش تشوفوا من الفوق للتحت، من الفوق للتحت باش ما يتهرش لينا البيض البيض. حنا بغيناه يبقى سوفلي. فوالا حتى كنكملوا الكميه كامله. ندوزو لابارتي الثانيه عاوتاني نزيدوها، قسموها على 3 المرات ونبقاو من الفوق للتحت، من الفوق للتحت باش داك الهواء كيدخل ويخرج وما يهبطش لينا البيض البيض، حيت سر الوصفه ما خصوش يهبط. هذه لا غوسيت اللي عطاتكم ايطاليان، يعني ايطاليه 100%. والوصفه الايطاليه ما كيدارش فيها كيدار فيها البيض ضروري. الا ما درناش البيض راه ما كيوليش التيراميسو، ما كيبقاش نفس المذاق وكتجي زوينه. دونك ها هو هذا درنا دابا بيض البيض مع الصفر، ها هو كيف جا. غادي ندوزو دابا باش نبداو نديروه في لو مول ديالنا. دونك هنا حنا سالينا كريم تيراميسو ديالنا. دابا غندوزو ليطاب الثانيه وهي البودان والنسكافيه او قهوه سريعه الذوبان، حتى القهوه المعصره تقدروا ديروها. غناخذوا دونك هانتوما كما كتشوفوا كناخذوا هاد الكاطو كنغطسوه في النسكافيه ولا قهوه سريعه الذوبان، نستفوهم في المول ديالنا. هاد الجنيبات هادو ما قدوناش كنهرسوهم. دابا غندوزو وغادي نكملو باش غادي نفرسيو هاد لا كريم ديالنا ديال الماسكاربون. داكوغ، دونك غادي نخويو غير النص من النص الاخر حتى نديرو الطبقه الثانيه. فوالا دونك فوالا حنا دابا خوينا الماسكاربون. من بعد ما خويناه غادي ندوزو غادي ندردرو عليه الكاكاو المور. دونك من بعد ما درنا عليه الكاكاو غندوزو غنديرو نفس الشيء طبقه ثانيه. غندوزو هاد لي شارلوط ولا لي لونغ دو شا في قهوه سريعه الذوبان ونبداو نستفو. فوالا بلا ما نبركو باش ما يهبطوش لتحت. دونك فوالا من بعد ما سالينا غندوزو وغادي نكبو الطبقه الثانيه بطريقه متساويه. دونك فوالا دابا غندوزو وغادي ندردرو عليها الكاكاو المور. داكوغ، خليكم معنا. دونك هانتوما كما كتشوفوا شوفوا شحال شاط لينا من داك لي بودوار. شاطوا لينا 3 الحبات، 2 باكي بقاو منهم 3 الحبات في هذا المول هذا. داكوغ، دونك ملي كنساليو كنديروا الكاكاو المور من الفوق. كنعاود ناكد الكاكاو المور باش الحلاوه بزاف ما غنزيدوش حتى كاكاو حلو. فوالا وغنحطوها
في الثلاجه تبرد لينا على خاطرها. الا لقيتو تصوبوها الصباح وتاكلوها حتى العشيه، سينو غتصوبوها مثلا في الليل تاكلوها لغدا 12 ساعه، ولا كاع الا ما قدرتوش واحد 6 ساعات. دونك ها هو دا تيراميسو ديالنا من بعد ما برد، قطعناه كما كتشوفوا. هما كيبان داك لونغ دو شا، كيجي بنين، لا كريم كتجي فريمون لو غو ديالها زويون وكريموز، وداك الشوكولا امير مع الحلاوه كيعطي واحد لو غو زوين. دونك فوالا ترافقوه مع ان جو ولا مع ان فير دو تي ومع دي غيزون هكا كيجي بنين. بالصحه والراحه، نتمنى الله تجربوا التيراميسو. هذه هي الوصفه الاصليه ديالو، يعني بالبيض. اي ا تري بيانتو.